يزيان، يزيد يزيان الجو في البلاتو وقت اللي الدنيا تولي خضراء يا سيدي يا امين. خضارت الدنيا، خضارت الدنيا، donc كل شيء يلزمو يقف توا. مادام الدنيا خضارت، مادام باش نحكيو على First Delivery كالعاده، جات ومنورتنا شركة التوصيل الاولى في تونس First Delivery، اللي تضمن للحرفاء نتاعها خدمة نتاع توصيل 7/7 من نهار الاثنين حتى نهار الاحد، 24 ساعة على 24، ساعات اقل من 24 ساعة زاد ال colis نتاعك يوصل لك. احنا نقولوا لك راهو يوصل 24 ساعه، لكن راهو نجم ساعات اقل من 24 ساعة مع First Delivery. 7/7 راهي ماهيش كان في التوصيل يا سي رضا، الخلاص زاد هاو اهم حاجه، ال money، الفلوس 7/7 زاد كيف كيف. اللعب ليه انت اللي تنجم تبعث ال colis نتاعك يوصل لك في 24 ساعة وتزيد تخلص فيه من غدوه، يعني même pas في 24 ساعه. affaire كبير اللي مع First Delivery. يا خويا. ما بقاش الكلام، ما بقاش الكلام، خاطر حاجة كبيره. لا، حاجة واحده. حاجة واحدة نقول، انتم عليكم الا تتصلوا الكرهبه الخضراء محلاها هذه. هذه وعلى تونس الجمهورية الكل. مش فما مناطق، حتى تقريبا من قردان موجوده. من اول نقطة لاخر نقطه. بالضبط، خاطر فما واحد حكى لي من بن قردان، قال لي اللي تحكيوا عليها انتم في السيفوت نتاعكم في كارتاج بلوس راهي وصلت، جات عندنا بن قردان وعملت livraison بن قردان. لا سي رضا، توا ما هي خضراء وصبت، مبروك علينا، وصبت المطر، ان شاء الله تولي خضراء tellement. لا، وشو ال gazon، شو ال gazon، وانت تلقى الدنيا خضراء. حكاية الخضراء يعني. الدنيا كل شيء خضراء. خاطر هي اسمها الخضراء، الكرهبه هذيك ريتها. هي ال First. سماها سي رضا. انا من اللي وصلت نسمع في الخضراء، تو مازلت نسمع فيها، فما حاجه. شو خاطر partout وين تمشي تتلفت تلقى الخضراء، تلقى First Delivery موجودة في كل بلاصه، donc هذاك علاش نحكيو على الخضراء، نحكيو على First Delivery، شركة التوصيل الاولى في تونس. قل لي يا عم رضا. عاملين عليك بالعام سيدي. كلمنا المسؤول نتاع كارتاج بلوس يعمل لنا كساوي خضر. مثلا نلبسوه. في زاوية نحن. والله يا عرضتني. في زاويه. عرضتني بالحق معناتها الكرهبه، وشفتهم يتعاملوا ناس نعرفهم، الحقيقة احترافية كبيرة برشا، حتى الناس معناتها اللي وصلوا ال colis، الشيء والهندام وكل شيء بالحق نتاع ناس محترفين احتراف كبير ياسر. تلقاو كان الانضباط والناس في وقتها، وتلقاو كان المعاملة الطيبة مع First Delivery، شركة التوصيل الاولى في تونس. هي شركة اللي مشروعك يكبر معاها وبالك مرتاح. نعاود نذكركم راهي الاولى في البلاد First Delivery، تحية كبيرة لها.